فيديو جديد. المهم توحشناكم صراحة بزاف، نتمناو تكونوا احسن بصحة الاحوال. جيدة وبأحوال جيدة. المهم هذا الفيديو الصراحة درناه باش فيديو خاص. خليف. باش خاص هذا الفيديو. بالمشتريات. المهم خدينا شي حوايج من موقع Temu. ديال Temu. صافي جاتنا، كانت غادي تجينا الصراحة la commande قبل ما نسافروا. صافي. ديك السيمانة كنا. هذيك السيمانه، ولكن وقعوا شي مشاكل ووصلاتنا حتى من بعد. داكشي علاش اليوم دابا. غادي نوريكم شنو خدينا منها. صراحة خدينا بزاف ديال الحوايج غير باش نتيستاو ونشوفوا داكشي كيفاش داير. المهم تحمسنا. صراحة احنا عمرنا ما خدينا من شي مواقع بحال هكا. كناخذ من جوميا، كناخذ من شي مواقع اللي معروفه، ولكن بحال هاد المواقع امريكية ولا مثلا SHEIN صينية وداكشي عمرنا صراحة خدينا منهم. داكشي علاش نجربوا اليوم معكم هاد la commande كيفاش دايره. اول يلا. وحده. اول commande هي اول حاجة زعما كاين. حليتها انا بعدا كدا. لا، عرفتوا علاش حليناه؟ حليناه حيت فاش كنا جايبينها حسينا بشي حاجة دقدقات لينا، وهي كانت الصراحة غير الملحه، كانت الملحة مدقدقات خوات لينا هنا. ما عرفتش نبدا بهادي ولا دارت لينا. نبدا بهادي. غنبداو بهادي، ماشي مشكل. هادي جات في رزقكم هادي. صح. شوفوها. شوفوها. شوفوها، علاش لا؟ اول حاجة شناهي؟ هادي صنيديله انا اللي اختاريتها. حبيبه الصنداله ديالي اختارت. بسم الله بسم الله. صراحة تنخلي لكم الاثمنه ديالهم، راه نحط لكم الاثمنه ديالهم. كتجي صراحة واعرة زعما، كيسحاب ليا ال qualité ديالها. ال qualité ديالها الصراحة زوينه. شوفوا كيفاش دايره، قربوا اكثر. زوينة ديال الصيف هاد اللعيبة. صيفية. هادي هنا صراحة زوينة وخفيفه. زوينة، حتى خفيفة. البلوزة ديالها ما زوينه. المهم مزيانه. هذا هو ال article الاول. ال article الثاني شنو خدينا؟ خدينا هادو ديال الشعر، الصراحة كانوا نسيت خاصين. منها نيت وحده درتها الشعر. درتها حبيبه شعرها. المهم خدينا درتها هادو. قصة عصباتني. خدينا هادو، ما عرفت صراحة نخلي لكم الثمن. هادو كيجيو بحال هكا، ما عرفت شحال من pièce فيها 8 ديال البياسات، فيها 8. المهم ديال الشعر كامل. و ثالث حاجة هاد ال flowers ديال الميكا. صراحة ما صدقوش شي حاجة ما صح. مقارنة مع الثمن ديالهم ما صدقوش هادي شي بعدا حاجة. عطاوها لي. هادي بعدا عطاوها ليا، ما عرفتش شنو المشكل ديالها. شفتوا كتجي بحال هكا على هاد الشكل، كيجيو بحال هكا. هادي ça va، ولكن هادي هادي ماشي ça va. هادي ça va pas وهادي ça va. المهم خدينا هادو كيجيو بحال اها. هكا. وكاين اللي خديت هذا ديال اللوز، ياك؟ هادي ديال اللوز. هادي ديال اللوز، I love it. عرفتي كي كيبانوا في التصاور؟ كيبانوا واعرين. صراحة حنايا درنا واحد الغلط ما بغيتكمش ديروا. دابا حنايا شنو كنا كنديروا؟ كنا فاش كنا كنختاروا هادشي كل نهار كنبقاو نختاروا ولا مرة مرة شنو وال prix غادي وكيطلع. وكيطلع. هما بحال كيكون عندكم واحد كيكون promotion، ولكن فاش كتبقاي تعطلي في الايامات كيبقاو يرجعوا لك بالثمن العادي ديالك. انا القضية ما كنتش صراحة ما كنتش عارفه. فاش بغينا عادي. فاش بغيت ندفع طلع لي الثمن. المهم داكشي اللي بغيت طلع لي الثمن بزاف. صافي بغيتو تدفعوا ديروا هذيك نفس النهار. تخلصوا ديك الساعه، ماشي تخليو. شوفوا فمي تا هو ما خدش يقول. عوض فاش كيكون عندكم promotion داك النهار خصكم تستغلوا داك ال promotion اللي عندكم، فهمتي؟ حنا ما استغليناهش في داك النهار، mais بقينا كنزيدو كنزيدو حتى ال prix غادي زعما كاين وبقى في الثمن ديالو، ما اصلا الثمن اللي كانوا دايرين قبل ال promotion. المهم كانت هذه هكا كتجي هاد الشجره، هذه الشجرة ديال اللوز. المهم مزيانه. هادو طوينكات. كاينه شحال صراحة شحال كانوا؟ والله ما عرفت. هاد كاينين ربعة. ياك؟ كاينين ربعة. كاينين ربعة. هادو هادو انا نحلهم، حبيبه باش تحل وحده وانا نحل وحده. نقول لكم انا بغيت نتيستي هادشي، بانت لي هاد ال quantité هادي قلت شوفوا. كانت صراحة raisonnable هادي، ما عرفت كانت شي 80 درهم كاملين تقريبا، كانت شي 80 درهم. شوفوا كيفاش كيجيو الصراحة cute بحال هكا. كاين بزاف، خليكم الثالثة باش تشوفوا زعما فين. الصراحة انا قلت. بغيت نسافر زعما كي نمشي للبلاد. كنا معولين على تجينا الصراحة قبل السفر، mais ما جاتش الصراحة قبل. حنا الصراحة اصلا كنا بغينا نتيستيو، قلنا بغينا نتيستيو. فاش كنسمع بقى ما عرفتش واش كتبان، المهم كتبان بحال هكا. شفتو كي كيجيو cute؟ ديري ليهم هكا بحال غتميلي، بحال هكا كيجيو. المهم كيجيو صراحة زوينين. بعدا خليهم هادشي تنجمعو من بعد. عندنا حوايجنا. اول حاجة عندنا هاد الحويجه. هادي غادي نجربها. انا كنت خديت الاحمر وحبيبي خدات ال pink، داكشي علاش كنقول شنو خديت. غادي نجرب. خدينا اربعة ياك؟ بصح خدينا اربعه. كاين الاحمر. كاين ال rose، كاين الاحمر، كاين الصفر. لا، انا خديت الصفر، حبيبه خدات ال rose، انا خديت الاحمر وحبيبه خدات في هاد la couleur. بصح حلو البيض. المهم هادو غادي نلبسوهم. هادي كان الاخرى هادي. صافي داكشي اللي بقى فيها. كاين الاخرى، الاولى سالات. دابا غادي نجربو هادو نشوفو كيفاش. ونشوفهم كي دايرين. صراحة واخا جاو ما جربناهمش، انا وحبيبه ما جربناش. جربات حبيبه وقيلا هادي اللي جربات، الشيء الاخر ما جربناش، داكشي علاش غنجربوه معكم. يلا. Oh, that's real good. صراحة زوينة ومبرده. بالنسبة زعما كاين هاد الصيف هذا صراحة زوينه، حتى la couleur I love it، زوين بارد. Oh, that's real good. صراحة هو واعر، I love it صراحه. وحده مختلفة على الاخرى، هذه التوب ديالها رطيطب وهذه التوب ديالها حتى هي رطب وبارد، ولكن في شكل التوب ديالها في شكل على الاخرى. وكتشوفوا هذه واسعة كتار وخفيفة صراحه، I love it. details هاد اللعيبات هادو اللي كاينين هنا، هادو اللي كاينين هنا، I love it صراحه، عجباتني، كتحمق صيفيه. الله يا سيدي ربي. هاي عاوتاني هادي، هذا الاحمر صراحة wow، I love it، هو زوين والتوب ديالو بحال ديال الغوزيه، حتى هو خفيف مبرد، details هنايا زوينين. That's it. Oh, that's real good. هذا اللي فيه البيض والكحل الصراحة حتى هي زوينه. صراحة كل وحده مختلفة على الاخرى، لا من ناحية الالوان حتى لا من ناحية شوية في القصات، مختلفين في القصات شوية مع بعضياتهم، ولكن شي حوايج وحده مختلفة على اخرى، حتى في التوب كاملين تقريبا مختلفين على بعضياتهم. That's it. المهم من بعد ما مشينا وقيسنا، قيست لكم حبيبه. اول وحده انا عجبتني، ال qualité ديالها زوينه، هي الصفراء زوينة من كل شيء، كيفاش دايره. المهم هي دابا مقلوبة كيفاش دايرة وهذاك الشيء واعر، عجبتني الصفراء، ال qualité ديالها زوينة الصراحه، هذه كنعطيها صراحة 9 على 10. وثاني وحده هي هاد ال rose زوينه، هذه واعره، هذه واعرة، هذه صراحة كنعطيها حتى هي 8 على 10، زوينه. صح. الصراحة زوينه. هادي 6 على 10. 6 على 10 هذه، ولكن حتى هي زوينة صراحه، ماشي شي حاجة خايبة ولكن زوينه. غير هاد la couleur ما كنلبسوش بزاف. كنلبسوش بزاف هادي. 7 صراحة زوينه. حتى هادي زوينة صراحه، حتى هادي نعطيها 6 على 10 نفسها، ولكن هادي ال qualité ديالها زوينه. عرفتي هذا ال qualité ديالها كتشبه الصفرة في ال qualité ديالها. لا. بصح ما عرفتش شي هادي وحده وحده فيهم. توبه الراس. المهم هادي توبه، المهم توبه زوين صراحة كيفاش كتجي زوين. صراحة زوينه. عندنا الثانية، عندنا هادي الثانية صراحه، هادي اول حاجة غنبدا بها هي هادي. هادي شنو فيها؟ هادي هي اللي قالت ما خافية كان اعظم. حق الله. هادي خديت هادي ديال الضو. باينه. هاكي كتزيد. هي هادي اللي هنا. هي هذيك اللي تما. الا لقيت لكم دابا التصويره تحطها لكم. طيب دابا هادي شتي هكا. دابا هادي كنخشيوها في هادي هنا. المهم صعيبة الصراحه، تفرج. هي كتجي بحال هكا وعندها هذا ديالها، هذا هو اللي ما عرفتوش. دابا انا كلشي دابا فهمت حنا إلا هذا. اصلا ما فراسناش غتجي هكا. ما فراسناش. انا كنت عارفه غتجي هكا، ما كنتش كتجيبو غنشريها. عادي فهاد اللعيبة هكا. هادي دابا ما محلوه من الاعراب، ما فهمتش الصراحه. اللي عارف كيفاش ندير لها يقول لي، باش راه vraiment ما عرفتش كيفاش ندير لها. وحنا حاطه لينا في ديك الورقه، فهمنا لكن ومع حتى ذلك حاجة. ما فهمتي شي حاجه. واش كتجي هكا ولا؟ ها هي حاطه. راه درتي داكشي كامل اللي قالوا لي تما، راه ما صحاش. normal خصها تجي هكا وكتبقى تطلع علينا. كتبقى تطلع. صراحة ما هادي صراحة ما غادي نعطيها 0/0 وزيد 0 اخرى. ما فهمتهاش هادي الصراحه. فهمناش وباش تدخل لنا العقل. واش كيما بالي مش رخيصه. قسما بالله دابا المشكلة كتبان كبيرة. لا قلنا داكشي it's okay، هي غالية وقيلا غتجينا، ما عرفت كي غتجينا. شوفوا وقيلا هكا. لا. غنشعل لكم هي الضوء كتجي ديالها. هكا، هاي هي هادي اللي هنا خصها تجي هكا، هي شدات هذاك قلبات. المهم المهم انا غندير لها بحال حتى ما عرفتش كيفاش البوله ديالها. غنشعل لكم البوله ديالها بلاتي. ديري غير تما. غنحاول نحبس الفرفاره. غادي نديرها هنايا كيفاش كتجي. كتجي cute، فيها واحد البايلات تما، كتجي بحال هكا. كاع التصفيفر زوين. شفتوا اش قلت لكم؟ خصنا تنعرفوا لها. ما عرفتش الصراحه. ملي جينا خربقناها، ما عرفناش ما حطيناها. عرفناش وحطيناها الصراحه. المهم اللي كيعرف يقول لي. هي صراحة كتجي بحال هكا، كتجي على الديكور، صراحة زوينه، ماشي ما زويناش، ولكن صراحة ما عجبنيش هادشي اللي فيه. علاش اخويا ما صيفطتوش ليا مقادم؟ بصح. ما عرفتش صراحه، ما عرفتش كيفاش نصاوبها. المهم هي كتجي بحال هكا. That's it. صراحة هي كتعطي اضاءه، شتي كتبقى عندك واحد الاضاءه، كتطفيها ما كتبقاش اضاءه. المهم غنجمعها نحطها هنايا على ما ساليت. المهم مرة كيعطيكم التعليمات هنا. بصح. هاد الورقة انا التعليمات درتو وما داروا ليا حتى شي حاجة ما. ايوا يا خوتي، من بعد هاد ال vase اللي انا كنت كيصحاب ليا انه ديال ديال الميكا، ها هو. صراحة صدق ديال الميكا ما. مهم جي خديده مع هادي. كيجيو زعما كاين هذا ماشي هذا. ساعة ما ماشي داكشي، ماشي هو داكشي اللي بغينا. اخباركم اني قلت لكم فاش جبت la commande كيسحابني الدقدقات، كيسحابني هذا اللي الدقدق، انا يسحابني هذا زعما كان ديال الزاز. صراحة تصدمت. ديال الطين. ديال الميكا، طلع ديال الميكا، طلع ديال الميكا. ما بيش ما. المهم ما عجبنيش الصراحة انا بزاف. ثالث حاجة حيدتها من هنايا، كنت خديت، فين هي؟ je pense. لا لا هي. خديت هادي ديال باش نبقى نفيلمي وداك الشيء، خديتها نصور بها وداك الشيء، mais لقيت صراحة فيها مشكل، قصيره. عندنا وحده اخرى. ولا كيفاش خصكم تطرطقوا هادي، خصكم تخشيو هنا باش تطرطقوا باش تقاد ليكم. باش شفتوا كيفاش توقف. دايرة؟ وهادي كتبقى باش توقف وقصيره صراحه، ماشي شي حاجة طويله. عندنا وحده اخرى. ولكن المشكلة حتى هادي غاليه، فهمتوا؟ بصح انا تصيدت في هادي قبل ما تصيدنا نسافر. بجوج، هادي وهادي. المشكلة قبل ما نسافر خديت وحده، شحال خديتها؟ خديتها ب 150. صدقات حسن من هادي، صدقات طويلة على هادي. هادي واخدينها اكثر. هادي الصراحة خديتها 180. اكثر، 180 وما صدقاتش ليا، صدقات قصيره. المهم ما بياش، هي هادي كتجي صراحة هكا دايره. الاخرى اللي عندنا كبيرة عليها. by the way راه واخا كتشوفوا داكشي عند الناس اللي شارينو وداكشي، mais ما كيعطاكمش واحد الصورة كيف ما هي، فهمتي؟ كتقولي شوف هذا راه خداها طويلة زوينه، ولكن راه العكس. لا اختي ماشي ديالي، ديالك انت الصنداله. لا هي اللي قالتها، ماشي سوقي. ما بقاتش عجبتني الصراحه، ما عجبتني. عجبتني الصبادري. صراحة كانت كتبان لي شي حاجة زوينه، زوينة صراحة كانت كتبان لي زوينه. هانتوما. هي صراحة زوينه، ولكن ما بقاتش عاجباني الصراحه، ما غاديش نلبسها حيت ما عجبتنيش. شوفوا كيفاش دايره، ما بيهاش ماشي زعما. زوينه، والله ال qualité ديالها. صراحة ال qualité ديالها واعره، ال qualité ديال السبرديلات ديالهم واعرين. هادي بعدا كاين qualité ديالها واعره، ماشي شي حاجة صراحه. هادي وقيلا دايرة غير شي 200 و 200، شي 200 وشي حاجه، ما عقلتش بالضبط. المهم انا راه عندي مازال عندي هذا. بصح 200. شحال دايرين. المهم هادي صراحة زوينه، ماشي شي حاجة خايبه، زوينه. je pense 250 ولا شي حاجه. تقريبا، ماشي شي حاجة غاليه، فهمتي. انا كانت عجبتني، شفت واحد الكورية لابسه. دابا هما باش كيقتلوه كيحطوا لك شي كوريه وداك الشيء، وشفت حتى واحد الالمانية كانت خداتها، mais زعما كانت لي زوينه، mais ملي جات طلعتي شي رجلها صغار. لا، مني ما à part على رجلها الصغار، دابا هي بحال ثقيلة شويه، بحال هادي عامره. ثقيلة. اما هي شوفوا كيفاش كتجي. صراحة زوينه. ال details ديالها وداك الشيء كيفاش كتجي واعره، شفتوا؟ والله الا زوينه، انا بدا عجباتني. انا انا خديت صراحة صنداله. حبيبه عجبتها، انا صراحة ما عجبتني. عجبتنيش. قلت نتيستيها، زوينة اختي هي. هي زوينة ليها، ماشي زوينة ليا. المهم هي خدات هذا وانا خديت هادي، mais هادي ما عجبتنيش الصراحه، ما غاديش غنشوف. لا بغات اختي الكبيرة تاخذها، حيت اختي الكبيرة ما عجبتش بزاف. صافي، هادي بقات لا، باقا واحد الحاجة اخرى، ولكن هادي هاد الحاجة ما خديناش من Temu. غادي نوريكم شنو خدينا. I'm obsessed، ما يمكنش، love it. شوفوا هذا، هادو so cute. شوفوا هذا كيفاش داير، واعر. هذا واعر. وهذا تا هو كيفاش داير، هذا واعر. شوفوا كيفاش داير من الداخل، واعرين. شو هذا كي داير؟ شوفوا، oh my God، شوفوا من الداخل واعر. هذا وقع ديالك؟ لا، هذا ديالي، هذا ديالك وهذا ديالي. هذا ديالي، شوفوا هذا. وكاين هذا تتساليتي. ما يمكن تشوفوهم بجوج واعرين. مع بعضياتهم. واعرين. شوفوا هذا كيبان cute، زوين. المهم تربوا فيه شي حاجه. المهم انا عجبني داك فاش هذا كنا شحال كنا جايين. خدينا؟ 27 درهم الواحد، ياك؟ ولا ما عرفت، 25 درهم. 25، خمسة، لا، الصغار 25 والكبار 27. هادو 27 درهم وهاد الصغيورين هادو 25 درهم. وحاجه اخرى، كنا خدينا حتى وحده ديال الطوينكيت، راهي انا نوريها لكم. نيت كنا خديناها مع هادو خديناهم من عند صحاب الفخار فاش كنا جايين من السفر. خدينا هادي، cute كيفاش دايرة من التحت وديك. شوفوا، واو، كنحط فيها دابا السناسل، كنحط فيها داكشي. المهم صراحة واعره. هذه 30 درهم. اه، هادي 30 درهم، ماشي شي حاجه. وكانت وحده اخرى، ولكن وحده اخرى ديال البيض، ما ماشي ديال الصراحه، ماشي ديال هادي. حتى هي وقع راه ديال البيض، غير انا اللي رديتها ديال السناسل، ما عرفت الصراحه. حتى شي واحد الوحدة سولت عليه، mais هي فيها بزاف ديال البلايص كبار، قال لي هادي ديال البيض. صراحة ندمت ما خديتهاش ديك ديال البيض، كنت غادي نستافد منها اكثر. صراحة عجبني صراحة هادشي كامل. هادو تا أنا هما جمعتهم. واعرين. غنمشي نستفهم حدا. غنمشي منهم من يتهل. نسيت، في اخباركم هادو تا هما كنا خديناهم وما وريناهمش ليكم. شوفوا، سبحان الله، راه جبدناهم انا وحبيبه باش نلبسوهم هذيك النهاريات. شوفوا، cute cute. خديناهم مع الطوينكات، كنا خدينا كل وحده خدات خاتم ديالها. شفتوا جاو واعرين، I love it. هذا كيفاش كيجي، نديرو كاع الثوم في هاد البلاصه، كيجي واعر. كيجي بحال ديال كيجي بحال ديال الجواجي. لا، هذا المهم كاين هذا وكاين هذا، كيجيو صراحة زوينين، ديناهم داكشي علاش. صافي، دابا غادي نقول لكم thank you so much for watching this video، وقولوا لنا في التعاليق الفيديوهات الجاية شنو بغيتو فيهم. صراحة حنا ما عرفناش بالضبط شنو نديرو في الفيديوهات الجايين. المهم اللي عنده شي اقتراحات، عنده شي اسئله، عنده شي حاجه، يقترحها علينا في les commentaires. قول لينا باش نشوفو. شي تا هو التقييم ديالو شحال. صح، حنا عطيناكم. المهم les prix غادي نحط لكم كل حاجة بشحال خديتها، حيت مازال انا عندي في التليفون، كل حاجة بشحال خديتها. المهم نتوما غادي تشوفوا وغتعرفوا. هادشي واش غضيعنا. المهم هادشي صراحة غير كومونديناه باش نشوفوا صدق. كان احنا في اخباركم كنا قلنا تقدر تجي ال commande، تقدر ما تجيش، حيت قلت لكم وقعوا شي مشاكل وداك الشيء، من بعد عاد جاتنا ال commande. mais الحمد لله جاتنا ال commande وشفنا هادشي كامل كيفاش داير. نتوما دابا اللي غتحكموا، حنا حكمنا، شوفوا نتوما. يلا، thank you so much.